السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زبناء حمزة تك الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. مدة هذه طولنا عليكم، اليوم إن شاء الله تعالى جينا لكم واحد العرض ممتاز جدا، خاص بالنسبة للناس اللي كيقلبوا على حاسوب من الجيل الثامن ولكن يكون فيه ثمن مناسب إن شاء الله. اليوم جبنا لكم هاد la série professionnelle ديال HP ProBook اللي فيه la configuration ديالو i3 في ال huitième génération، 8 جيجا في la RAM DDR4 و 256 جيجا SSD في le stockage. هذا الحاسوب هذا فهو ال ProBook ال 440 G6، كيجي فيه un écran 14 pouces، فيه كذلك la webcam، حاسوب انيق جدا. وكما ولفناكم فاحنا جميع الحواسيب فعند حمزة تك فهي كتمر من هاد la série ديال les tests 14 points de contrôle ولله الحمد، حواسيب نقية بزاف بزاف. كذلك بالنسبة للناس ديال التعليم العمومي اللي مازال ما استافدوش من المنحة ديال 2000 درهم ديال مؤسسة محمد السادس للاعمال الاجتماعية، فإلا خديتي هذا الحاسوب هذا من بعد ما تستقبل المنحة كانه غيتقام عليك بواحد الثمن رمزي. الحاسوب الثمن ديالو فقط 2299 درهم، اعيد 2299 درهم. كيجي معاه un chargeur HP original، كذلك معاه un cartable انيق et souris sans fil. حنا كنتواجدوا في مدينة سلا الجديدة وكنديروا التوصيل الى جميع مدن المملكة. تبارك الله عليكم ومرحبا بالجميع.